يعني طبعا انا متاكد ان الدكتور اشرف ما سمعش كلام كابتن عمرو مصلحي معايا، لكن بعد ما يسمعه ويتاكد منه هو الدكتور اشرف مش هيسكت. انا متاكد ان هو هيراجع كلامه وهيتاكد من الكلام اللي قاله الكابتن عمرو مصلحي، لان هو ده مربط الفرس زي ما بيقولوا. ده مربط الفرس. طيب تاني هنرجع للموضوع بتاع نادي الزمالك. فاحنا يا جماعه دلوقتي قدام ازمه كبيره. نادي الزمالك ده مش مركز شباب، مع كل احترامي مراكز الشباب، واحنا عايزين حل بصراحه. احنا عرضنا، انا معايا كل الورق والمستندات. الناس دي الجهه دي بتقول ايه والناس دي بتقول ايه. الناس بتوع طبعا الاستاذ ممدوح عباس بيقول لك ان انا راجل، احنا الاجراءات بتاعتنا سليمه واخدين احكام نهائيه ومالناش دعوه بكل الكلام ده اللي احنا بنقوله. واحنا بنقول بقى كاداره منشاه رياضيه واداره نادي، احنا بنقول ان في اجراءات مش مظبوطه، اتاكدنا ان الاجراءات دي مش مظبوطه، عايزين رد على الكلام ده. عايزين رد على الكلام ده. انا قلت لكم القصه كلها ايه اللي بيحصل. النادي مر بازمه ونادي الزمالك اختار ان هو يحل الموضوع بلدي من الاخر كده. وباكد تاني ان الناس ليها حق الرد ان هي تتكلم، لكن الكلام اللي عندي بعد ما قريت الموضوع كله ودورت فيه الموضوع بكله ان كان في عقود قروض حسنه بتطلع بفلوس. الاستاذ ممدوح عباس رئيس نادي الزمالك الاسبق بيسلف النادي فلوس، وبناء على العقود دي ملحقه بشيكات ان هو عشان يضمن حقه، وده مخالف للقانون. القانون بيقول ممنوع ان رئيس مجلس اداره او عضو مجلس اداره انه يسلف اي نادي فلوس الا بعد العوده للوزير المختص، وده ما حصلش. بجواب انا وريته لحضراتكم دلوقتي، صح ولا لا؟ وريته لكم اهو، موجود اهو. فالقصه واضحه يعني. مش اي حد يا جماعه معلش ان هو يبقى الجمعيه العموميه انتخبتك ان انت رئيس نادي، ده معناه ان انت تعمل اللي انت عايزه. ما تزعلوش مني، مش معناه ان انت تعمل اللي انت عايزه. وطالما الورق ده متقدم يا جماعه انتوا مستنيين ايه؟ معلش انا بتكلم برضو موضوع الفلوس دي قصه، دي حقوق انا ما بتكلمش فيها، دي حقوق وباكد الكلام ده كله. لكن انا بقول لكم بثبت لكم بالورقه والقلم ان نادي الزمالك كان بيدار على الكيف. انسى، مفيش قوانين وورق. قوانين مين؟ انا همضي، انا هقول لك انا هو ده كده الكلام ده الصح. محمد صلاح ممكن يجي الزمالك. محمد صلاح مين اللي يجي الزمالك؟ انا بقول لك من الناس بتوع الكوره اللي موجودين. سيبك يا عم، سيبك الكلام ده، سيبك من اي حد. انا رئيس النادي انا اللي هقول الكلام ده. فيديوهات صوت وصوره موجوده، فيديوهات صوت وصوره موجوده. مش باخد موضوع محمد صلاح، انا بديكوا ده دليل اهو. انتوا عندكم دليلين ان نادي الزمالك كان بيتدار ازاي. الناس الزملكاويه بيستفسروا الزمالك ازاي بيمر بالازمات دي وبتاع. انا بقول لكم اهو السبب الرئيسي ان كان في ناس فاكرين نادي الزمالك تكيه عادي، اعمل اللي انا عايزه. هعرض هعرض لكم اوراق اكتر، لكن انا معايا كل الورق. موضوع واضح وصريح يعني، مش محتاج كلام. حقوق في حقوق في حقوق، لان في عقود وفي شيكات وكل الكلام ده كله. لكن الكلام ده اجراءاته قانونيه يعني كاي جهه اداريه توافق عليه؟ لا، مش قانوني. الكلام ده مش قانوني.